شباب البريز عايز ازيكم؟ معاكم محمد عمر من جروب سامي سيسي. هنتكلم النهارده عن سؤال كان كل الناس بتسالني على جروب وعلى جروبات كتير تانية، ايه هي الزنة؟ او ليه الزنة اصلا موجودة في عربيتي؟ او ليه فجأة انا كنت ماشي بالعربية خارج بيها متركبة سليمة وفجأة لقيت زنة؟ انا هوريكم النهارده يعني حل واحد من ضمن حلول كتير بتتعمل في الزنة، لان الزنة اسبابها كتير جدا، يمكن وصلت 16 سبب. لو حد يعني فاهم قوي هو بيعمل ايه من تحت في العربيه وفي الكهرباء وفي حاجات كتير قوي. فهوريكم حاجه النهارده. كلنا عارفين ان في حاجه اسمها فلتر زنه، ويمكن ناس كتير قوي عارفه ان هو كمان بيتباع في التفريط، او عند اي بتوع اكسسوارات عربيات، او عند الناس اللي شغاله في السيستم. لو قربنا شويه لو عملنا زوم على فلتر الزنه ده، فلتر الزنه ده اصلا موجود يعني في اماكن كتيره جدا والناس كلها عارفه. ده فلتر الزنه. احنا بناخد ان واوت من قبل يعني لو جبنا مثلا امبليفاير، يعني مثلا نجيب مثلا نقول له دوت، انت بيبقى عندك كابل الارسيل، خصوصا لو انت كمان مراكب كاروزيه، لان الكاروزيه ده غالبا بيعمل زنه. ان انت بتاخد كابل الارسيل اللي جاي من الكاسيت عندك قدام، بتركبه في اللاين دوت، يعدي على فلتر الزنه، يفلتر ويعمل اوت عشان يبقى ده الان بتاع الجي ام كده. يعني ده هيبقى الكابل الماستر اللي جاي من الكاسيت عندك، هو عدى الصوت عليه يفلتره على قد ما قدر وعداه، بس هو عمله على قد الكواليتي، لان الفلتر ده اصلا صيني. ويمكن واحنا بنشتريه جديد اصلا، ويمكن ده حصل عندي في المحل مع ناس كتير من اللي بتتعامل معانا، ان هو وهو جديد بنفتحه ببرشام ان هو فيه مشكله. anyway خلي ده برضو موجود. هوريكم حاجه يعني ياباني اولد سكول، وعشان الناس برضو اللي هي بتسال ايه الاولد سكول، انا هعمل حلقه اشرح فيها الكلام ده. بس في ناس كتير دلوقتي في مصر يعني مركبه عدد صوت وغاويه وهاويه بيتركبوا اولد سكول. نرجع بقى للياباني. ده بايونير ياباني، الموديل بتاعه ار دي 985. طيب ايه ده؟ ده فلتر زنه، مش هقول موديل كام، خشوا دوروا بالموديل بتاعه. الموديل بتاعه اهو ار دي 985، خش دور عليه هو انتاج سنه كام، وتعالى بص فلتر الزنه اللي انا كنت ماسكه من شويه. لو انت فكرت تقارن بينه وبين ده، خلينا نحط ده فوق العلبه السنت اللي انا هقول لكم عليها في اخر الحلقه. ده شكل الفلتر اول مره بيتفتح اصلا. التاني كان فيه ان واوت، ده الصيني، وده الاولد سكول الياباني. ده الاولد سكول الياباني اللي هو جديد زيرو، اللي انا ممكن اجيب منه حته واثنين وثلاثه واربعه، بس الحاجه دي بتيجي بارقام تانيه خالص، عشان الكلام ده مش موجود في الويب سايت. نرجع لموضوعنا تاني. ده فلتر الزنه الياباني اهو، تمام. وده شكل علبته، وده شكل الفلتر. ليه فيوز، الماتيريال بتاع السلوك بتاعته حاجه يعني هاي اند محترمه، السيفتي بتاعه عالي، الماتيريال بتاع الار سي جولد بليتد ما شاء الله، ماتيريال محترمه جدا جدا يعني قوي. يمكن لو جينا نتكلم برضو على فرق الارسيهات، ان انت عينك اصلا هتقدر تفهم لو قربنا على الاثنين ان في فرق اصلا في الماتيريال جامده قوي اصلا. anyway دي برضو حاجه تانية هنتكلم عليها في حلقه الكابلات، هنتكلم عن الكابلات لوحدها. ده فلتر زنه، وده فلتر زنه بيجي برقم تاني خالص، وده حاجه بتركب مركب زنه، مركب كاروزيه، عامل اي حاجه في عربيتك. لو حتى عندك سنه مشكله من مشاكل الزنه اللي احنا قلنا عليها اللي هي اكتر من 12 سبب، ده 100% هتلاقيه صفرك الدنيا، مفيش اي حاجه ولا اي ديستورشن في الصوت ولا اي زنه ولا اي حاجه حتى ليها علاقه بكهرباء الموتور اللي انت بتسمعها اصلا في الزنه. النهارده كده ده هيكون حلقه جديده هنزلها كمان على شانل اليوتيوب. تابعونا على شانل اليوتيوب بتاعنا بنفس اسم الجروب بالظبط. لو عملت سيرش، لو انت مش عامل سبسكرايب ليه، هتعمل سيرش على ساوند سيستم جانج بالظبط. لو خدتها كوبي بيست من الفيس هتلاقيها بالظبط موجوده على اليوتيوب. هنزل فيها الحلقه، ادخلوا اعملوا شوفوا الفيديوهات الثانيه واعملوا سبسكرايب ولايك
تابعوني، وانا يعني انا بيكم يعني او منكم من غيركم انا ولا حاجه. anyway في اخر الحلقه دي سماعه سيمفوني حاططها هنا ليه؟ عشان هي دي هتكون موضوع الحلقه الجايه، ومقارنه بينها بين سماعه اولد سكول وسماعه بتتباع في السوق هنا في السوق المصري العادي. اشوفكم كل سنه وانتم طيبين بمناسبه المولد النبوي، كل سنه وانتم طيبين على كل المسلمين والمسيحيين. اشوفكم ان شاء الله الحلقه. السلام عليكم.